فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون. أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون. دعونا السؤال. أإذا كنا عظاما نخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. أإذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساخرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. صدق الله العظيم. عاشت نازلي نازل أدو سيتي بلبنها انترناشنال سكول. فاتت آيا شياز أدو سيتي بلبنها انترناشنال سكول تنستيك سالي سويم معان محمد رشيد دالميدو مالي سيتي بلبنها مالي انترناشنال سكول. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم سلهم أيهم بذلك زعيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لكم شركاء سلهم أيهم بذلك زعيم. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لكم شركاء سلهم أيهم بذلك زعيم. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لكم كيف دورنا السؤال. وكل شيء أحصيناه كتابا. وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. لا يسمعون فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. لا يسمعون إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. يوم ينفخ صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Fatut Ayashiyaz Addo City Billabong High International School. Tinsteka Sali Sai Aishat Layali Ali Mal City Billabong High Mal International School. Tinsteka Sali Sate Muhammad Hisan Ibrahim Ba Fuladu Ba Tortalimi Markaz. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إن الذين كفروا إن هذا سحر
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن أمن أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن تيونا السؤال. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه. بل يريد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه. بلى قادرين على أن صدق الله العظيم. मुआन मोहम्मद रशीद, माल सिटी बिलबुन्हाई माल इंटरनेशनल स्कूल. तिंस्तेक साड़ी से आयशत लयाली अली, माल सिटी बिलबुन्हाई माल इंटरनेशनल स्कूल. तिंस्तेक साड़ी सते मोहम्मद हिसान इब्राहिम बातल तालीमी मरकज. तिंस्तेक साड़ी आशे मोहम्मद आईदीन बिन अली बा एदफुश बातल तालीमी मरकज. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات
ذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. دون السؤال. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية. صدق الله العظيم. عائشة ليالي علي مال سيتي بلبنهاي مال انترناشنال سكول. تنستيك ساليس نوي فاطمة ناهي نسيم نون لوهي سكول. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب
البصر إليك البصر خاشئا وهو ينقلب إليك البصر ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. देवण सवाल لا تسمع فيها لاغية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. صدق الله العظيم. मोहम्मद हिसान इब्राहिम बातल तालीमी मरकज़ 349 फातमत नाही नसीम नून लोही स्कूल. प्रथम सवाल أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقضها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا
وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. دعونا السؤال. وأتموا الحج والعمرة لله. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم. محمد أيدين بن علي باطل تعليمي مركز تنستك فانساس عائشة ميسام إبراهيم نون كنتيكولودو لوهي سكول. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة. وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة. فيومئذ وقعت الواقعة. وانشقت السماء فهي يومئذ واهية. والملك على أرجائها. ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. ولم أدر ما إني ظننت أني ملاق حسابيه. فهو في عيشة راضية. في جنة عالية. دون سؤال. ذلك اليوم الحق. ذلك اليوم الحق. فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. فما تشاء. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا.
والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة صدق الله العظيم. dariwarun kiyawmundawagu turi abe fulum wes phone ring off kola devungede. Fatimat Nahi Nasim Noon Lohi School. Tinstek Pansaseke Muhammad Ajod Ali Laviani Kurendu Laviana Tol Madrasa. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصاحبته وأخيه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين. وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين هم دون سؤال. أيحسب أن لم يره أحد. أيحسب أن لم
يره أحد ألم يجعل له ألم نجعل الأرض أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين وكتابا ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مغربة أو مسكينا ذا مقربة صدق الله العظيم. Aishat Misam Ibrahim, Nuanulohi School. Tinstek Fansasde, Hussein Riaz Muhammad Fayaz, Laviani Kurendu, Laviana Tolmadrasa. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وقالوا إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. قالوا لهم مغفرة وأجر كبير.
دعونا سؤال. وما عليك ألا يزكى. وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يغض ما أمره صدق الله العظيم. ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಅಜದ್ ಅಲಿ ಲವಿಯನ್ನತುಲ್ ಮದ್ರಸಾ ತಿನ್ಸ್ತೇಕ ಫನ್ಸಾಸ್ತಿನೆ ಹವ್ವಾ ಶಿಫಾಜಾ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಶರೀಫ್ ಲವಿಯನ್ ಹಿನ್ನವರ್ ಲವಿಯನ್ನತುಲ್ ತಾಲೀಮಿ ಮರ್ಕಜ್. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنسمه على الخرطوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون. دعونا سؤال.
الذي خلقك فسواك فعدلك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله صدق الله العظيم. Husain Riyash Muhammad Fayaz Lavianatul Madrasa. Tinstek Mansa Satare Muhammad Mahdi Musa Lavian Hinnawar Lavianatul Talimi Markaz. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تسمع فيها لاغية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تسمع فيها لاغية. فيها عين جارية. فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصفت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر. ديونا سؤال. الذي خلقك فسواك فعدلك. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين
حوا شفازة إبراهيم شريف لويانة التعليمي مركز. تنستيك فانساس فهي أحمد أيان إسماعيل تا كندودو سكول. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه. يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين. دعونا سؤال. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم 7 شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. صدق الله العظيم. محمد مهدي موسى لويانة التعليمي مركز. تنستيك فانسا ساي محمد شازان بن أحمد تا كندودو سكول. أحمد أيان إسماعيل.
പ്രഥമ സവാൽ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا ألم تروا ومكروا مكرا كبارا قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا ألم تروا كيف خلق ديوان السؤال إنه ظن أن لن يحور إنه ظن أن لن يحور بلى إنه كان به بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا في تكذيب بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون صدق الله العليم. أحمد أيان إسماعيل تاكندودو سكول تنستيك فانساس هاي محمد شازان بن أحمد تاكندودو سكول تنستيك فانساس هاتي لانا محمد حسين را إنغرادو مالي سيتي كلافان سكول.
فرتم سوال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن اليمين وعن الشمال عزين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون. على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. ديونا سؤال. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا عسر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي هجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. صدق الله العظيم. Muhammad Shazan bin Ahmad, Takandudu School. Wes bin Inas, Gafdar Ratafandu, Male City, Kalafan School. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم ولقد كذب أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم أمن يمشي سويا على صراط مستقيم أمن يمشي سويا على صراط مستقيم देवण सवाल إنه ظن أن لن يحور إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون صدق الله العظيم लाना मोहम्मद हुसैन माले सिटी कलाफान स्कूल 230 अशे आयशा साहिबत मोहम्मद रिजकान लवियन नाइफर मदरसतु इफ्तिताह فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن
ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. देवना सवाल عما يتساءلون. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبع العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا. صدق الله العظيم. Uwais bin Inas Male City Kalafan School. Tinstek Mansas Noe Fatmat Imtinan Abdul Wahid Male City Muhyiddin School. فرتم سوال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك
النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. देवना सवाल يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. صدق الله العظيم. عائشة صاحبة محمد ركزان لا ينافر مدرسة الافتتاح. تنستيق فاسدولس فاطمة مونيسا موسى من مطر تعليمي مركز. فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنه لقول رسول كريم
وما هو بقول شاعر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. ديوان السؤال. عينا يشرب بها المقربون. عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون صدق الله العظيم. فاطمة امتنان عبد الواحد مال سيتي محي الدين سكول تنستيك فاستولس ايكي ملك بن عبد الله شاوين فندو سكول. فرتم السؤال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها. أولئك أصحاب النار خالدين فيها. وبئس المصير. أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. دعونا السؤال. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج. إنا خلقنا الإنسان من نطفة همشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إن الذين من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج
نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إن الذين صدق الله العظيم. فاطمة مونسا موسى ميمة التعليمي مركز تنستيك فصدلس دي آمنة يوها حسين فورمولك سيتي فورمولك سكول. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. ديوان السؤال. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاء ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر. ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما
الشفاعة والكافرون هم الظالمون. صدق الله العظيم. 10 ಮಿನಿಟ್ಗೆ ಹುಸುವಾಗುತ್ತಗೊಳಗಫಕ್ಕೆ ಕುರೆ ಗೆಂದೆನವಾ ದನ್ನವಾ ಶುಕ್ರಿಯಾ. satu Pak. Iya deh, pun Facebook. Adi badan mana grup? Apa nih? Kunci ke sitting of the parent tuh. Lagi ya. Kita कैसा मुझे
يستكبروها Bismillahirrahmanirrahim. Tinstek fasdol seke Malak bint Abdullah Shawian Funadu School. Tinstek fasdol ste Aminat Yuha Hussein Formulak City Formulak School. Tinstek fasdol stine Aishat Manhal Hussein Formulak City Formulak School. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار. أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. देवण सवाल. إن للمتقين مفازا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء. ربك عطاء
والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا صدق الله العظيم. Aishat Manhal Hussein, Formulak City, Formulak School. Tinsteka fas dolo satere, Ismail Yad Faf Nilandu, Fafatul Talimi Markaz, Tinstek fas dolo swahe, Amatullah Abdullah Ahmad, Faf Nilandu, Fafatul Talimi Markaz. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. ديوان السؤال. هل أتاك حديث موسى؟ هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى وأما من خاف فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى صدق الله العظيم. إسماعيل إياد فافة التعليمي مركز ناش نشيد كاف كاشدو كافة المدرسة. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إلى الله يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفركم توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلهم جنات عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. देवण सवाल. فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة
أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساحرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى صدق الله العظيم. Amatullah Abdullah Ahmad Fafatul Talimi Markaz Tinsteg Fasdul Sarah bint Ahmad Aslam Alif Dal Dangati School Tinsteg Fasdul Hate Hadija Layal Talal Alif Dal Dangati School. Pertama soal A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna as-safa wal marwata min sya'airillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. Dewan soal Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين صدق الله العظيم. Nash Nasheed Kaf Kashidu Kafatul Madrasa Tinstek Fas Dolsai Sara bint Ahmad Aslam Alif Dal Dangati School Tinstek Fas Dolsate Khadija Layal Tolal Alif Dal Dangati School Tinstek Fas Dols Ashe Tayan Ahmad Male City Darmonta School. प्रथम सवाल अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم خشبتهم إذا رأيتهم خشبتهم لؤلؤا منثورا وإذا سمر
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. देवण सवाल ليس لهم طعام إلا من ضريع. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ مسفرة لا يسمن ولا يغني من جوع. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ مسفرة. صدق الله العظيم. سارة بنت أحمد أسلم ألف دال دانغتي سكول. Tinsteka fasdolas noe Muhammad Atuf Amir Lam Isdo Male City Dharmavanta School. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى. وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. देवण सवाल ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. صدق الله العظيم. خديجة ليا طلال ألف دال دانغتي سكول. فاطمة أنجم صالح غافلف داندو سكول. فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلال
شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعلمون. إنما تجزون ما كنتم تعملون. دعونا السؤال. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأن المساجد فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأن القاسطون صدق الله العظيم. Dayan Ahmad Male City Dharmavanta School Tinsteka Hadia Fatwat Anjum Salih Gafalif Dandu School. سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم وكان ذلك يا
أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم دعونا سؤال وإذا العشار عطلت وإذا العشار عطلت لأي يوم وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار فجرت وإذا البحار سجرت وإذا القبور بعثرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما قدمت صدق الله العظيم. Muhammad Atuf Amir Male City Dharmavanta School. Tinsteka Hadiyeke Aishat Maisa Mim Diggar School. Tinsteka Hadiyede Ahmad Shatir Ali Mim Diggar School. فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما أموالكم وأولادكم فتنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. دعونا سؤال كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب موقوم يشهده ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين والذين هم الذين يكذبون بيوم الدين الذين يكذبون بيوم الدين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يعلمون صدق الله العظيم. Denkiawan tinsteka hadde Fatmat Anjum Solih Gafalif Dando School. Tinstek hadde hede Ahmad Shatir Ali Mim Diggar School. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. والوالدات يرضعن حولين أولادهن. والوالدات يرضعن أولادهن. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. كوريا. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين.
देवण सवाल قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. قول معروف ومغفرة خير من صدقة. قول معروف ومغفرة. قول معروف ومغفرة صدقة. أدفار قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. صدق الله العظيم. دنكيواني تنستيك هدي هيك عائشة ميسا ميم ديگر سكول. تنستيك هدي تينس سهيل إسماعيل دال ميدو دالة المدرسة. فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون خبير. والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم
يعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. දෙවන සුවල් فالفارقات فرقا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين صدق الله العظيم. දෙන්කියවානේ 31 හද්දිහදේ අහමද් ශාතිර් අලි මේම් දිග්ගර් ස්කූල් 31 හද්දිහතිනේ සුහයිම් ඉස්මායිල් දාල්මීදු දාලතුල් මද්රසා 31 හද්දිහ 4 فلك آدم نصير ألف دال مهبدو ألف دال أطر تعليمي مركز. فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد
تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. देवण सवाल فلا أقسم بالخنس فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين. صدق الله العظيم. دنكيواني تنستيك حديها هاتره فلك آدم نصير ألف دالتر تعليمي مركز تنستيك حديها فهر رفاه خالد دال ميدو دالتر المدرسة تنستيك حديها هاي آمنت إبا آدم حالف إهواندو جلال الدين سكول. فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرجكم. أدفار
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا ليخرج الذين آمنوا ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور وإن الله ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور والذين كفروا تبعنا سؤال الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين صدق الله العظيم First minute regu swagotu kolaka fahu kiyong alum feshene wahaga danna.
Aku dah bawa. Yang mana nanti menang kau ini kita biru biru yang itu. Kami soal tu. Main berhata kau tu. Jangan. ठीक है मारा करो तो बढ़िया को जिला में तो टाइम में कदारी तो आता है जो टाइम में लोग पन्ना नहीं करता है දැන් කියවානේ 31 අධ්‍යායේ ආමිනත් ඉබා ආදම් හාලිෆ් ඉහවන්දු ජලාලුද්දීන් ස්කූල් 31 අධ්‍යායේ ඉයාන් අසීස් रामीदू रातल तालीमी मरकज 31 अध्याय आशे साजिद अली मोहम्मद माले सिटी सेंटर फॉर हायर सेकेंडरी एजुकेशन
فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. ديوانا سؤال. وقد خلقكم أطوارا. وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا وقال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا صدق الله العظيم. دنكيواني تنستيك حدي هاتي إيان عزيز راتر تعليمي مركز تنستيك حدي نوية على أزمة جميل مالي سيتي المدرسة العربية الإسلامية. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت الأعراب آمنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أموالكم شيئا وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أموالكم قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم देवण सवाल ويطوف عليهم ولدان مخلدون ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس حضر واستبرق عاليهم ثياب سندس حضر واستبرق عاليهم ثياب سندس حضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا صدق الله العظيم දෙන්කියවානි 32 හද්දිය අශ සාජිද් අලි මොහම්මද් මාලේ සිටි Center for Higher Secondary Education 33 අඩ්ඩි හේක මලාක් අහමද් රෂීද් හාදාල් මකුණුදු ස්කූල් 33 අඩ්ඩි හදේ හයිස් බින් හාමිද් ලවියන් නයිෆර් මද්රසතු ඉෆ්තිතා
فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. देवण सवाल. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. صدق الله العظيم. دنكيواني تنستيق هذه نوع على أزمة جميل مال سيتي المدرسة العربية الإسلامية. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ديونا سؤال. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. صدق الله العظيم. دنكيواني تنستيك أدي هيك ملاك أحمد رشيد هذا المكندو سكول. تنستيك أدي هتيني عائشة عبد الشكور لبين نايفر مدرسة الافتتاح. تنستيك أدي هاتره زينب بنت محمد زاهر ألف ألف ماتيوري سكول. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكواعب أترابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء
देवण सवाल بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم دنكيواني تنستي قدي هده قيس بن حامد لوين نايفر مدرسة الافتتاح تنستي قدي هفاه ألسا إبراهيم ألف ألف ماتيوري سكول فرتم سوال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا أقسم بالشفق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون देवण सवाल بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعد
يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل صدق الله العظيم. دنكيواني تنستيك أدهتين عائشة عبد الشكور لوي النايفر مدرسة الافتتاح. تنستيك أدهاي عائشة نبلا شاطر غافدال مدوالي سكول. प्रथम सवाल أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا السماء كشطت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين. देवना सवाल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ويل لكل همزة لمزة ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة
إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل صدق الله العظيم. जंकियावाणी 304 ज़ैनब बिन्त मोहम्मद ज़ाहिर अलिफ अलिफ मतिवेरी स्कूल. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقك فسواك فعدلك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقك فسواك فعدلك. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين. देवण सवाल. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
صدق الله العظيم. දෙන්කියවානි තින්ස්තේ කඩ්ඩිහ ෆහේ අල්සා ඉබ්‍රාහීම් අලිෆ් අලිෆ් මතිවරි ස්කූල් තින්ස්තේ කඩ්ඩිහත ලාම් බින් අහ්මද් සියා ගෆ්දාල් මඩවැලි ස්කූල් තින්ස්තේ කඩ්ඩිහ ආෂේ ආයිෂත් මන්නා අබ්දුල් රෂීද් ರಾ ಮಡುವರಿ ಸ್ಕೂಲ್ فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقك فسواك فعدلك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. දෙවන සුවල්. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين. إن الذين آمنوا إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات
දෙන්කියවාණි තින්ස්තේක අඩ්ඩිහ හාය ආයිෂත් නබ්ලා ශාතිර් ගාෆ්දාල් මඩවැලි ස්කූල් තින්ස්තේක අඩ්ඩිහ නුවය මොහම්මද් මාහිල් මූසා ರಾ මඩුවරි ස්කූල් فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فجعله غثاء أحوى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى ديوان السؤال بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم දෙන්කියවාණි තින්ස්තේක අඩ්ඩිහ හත ලහාම් බින් අහ්මද් සියා ගාෆ්දාල් මඩවැලි ස්කූල් තින්ස්තේක නුවදිහ තින්ස්තේක නුවදිහ කයිස් අහ්මද් හනීෆ් මාලි සිටි මජීදියා ස්කූල් فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم شققنا الأرض شقا
حقا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة. देवना सवाल बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलम तर कैफ फ़अल रब्बुक बिअस्हाबिल फील। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलम तर कैफ फ़अल रब्बुक बिअस्हाबिल फील। ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم ترميهم بحجارة من سجيل. ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم. දෙන්කියවානි 31 අඩ්ඩිය අර්ෂ ආයිෂත් මන්නා අබ්දුල් රෂීද් ರಾ ಮಡುವರಿ ಸ್ಕೂಲ್ 33 ನವದೆಹ ಏಕೆ ಅಲಿ ಅಯಾನ್ ಅಶ್ಫಾಕ್ ಮಾಲೆ ಸಿಟಿ ಮಜೀದಿಯಾ ಸ್ಕೂಲ್.
فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ختامه مسك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ختامه مسك وفي ذلك ختامه مسك. ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. देवाना सवाल. فأما من ثقلت موازينه. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي. نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم. දෙන්කියවානි 31 අඩ්ඩිහ නොය මුහම්මද් මාහිල් මූසා ರಾ ಮಡುವರಿ ಸ್ಕೂಲ್. 33 නොದಿ ಹೆದೆ ಮರ್ಲಿಯಾ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಶರೀಫ್ ಲಾ ಮಾವಶ್ ಸ್ಕೂಲ್. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لمن شاء منكم أن يستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله
بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. देवण सवाल बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल या अय्युहल काफिरून बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुद वला أنا عابد ما عبدتم ولا أنا عابد لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. දෙන්කියවානි 390 කයිස් අහමද් හනීෆ් මාලි සිටි මජීදියා ස්කූල් 390 තින ආයිෂත් රෆා අහමද් රෂීද් ලවියනි කුරෙන්දු ලාම් මාවෂ් ස්කූල් प्रथम सवाल أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والناشطات نشطا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا
عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى දෙවන සුවල් බිස්මිල්ලාහිර් රහ්මානිර් රහීම් والعاديات ضبحا بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمقيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله العظيم දැන් කියවන්නේ 391 අලි අලියාන් අෂ්ෆාක් මාලේ සිටි මජීදියා ස්කූල් 394 මොහම්මද් අෂම් ඉල්හාම් ගාෆ්වලි විලිංගිලි මාලේ සිටි මොහිද්දීන් ස්කූල් فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فجعله غثاء أحوى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى දෙවන සුවල් فليعبدوا رب هذا البيت
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. Denkiawani tinsteka nuodi hede Marliya Muhammad Sharif la Mawa School. Tinsteka nuodi hefaye Shaim bint Abbas Noon Holudu Mena School. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ختامه مسك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. देवण सवाल. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا
දෙන්කියවානි 32 කනෝදෙහ තින ආයිෂා රෆා අහමද් රෂීද් ලා මාවා මාවර්ස් ස්කූල් 33 කනෝදෙහ ආත ෆාතුවත් नाज़मीन बिन्त अहमद मीम कोलुफुशी मीम मतोल मदरसा فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم شققنا الأرض شقا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة. දෙවන සුවල් بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. දෙන්කියවානි 33 කනෝදෙහ ෆහ ෂයිම් බින්ත් අබ්බාස් නූන් හොළුදු මේනා ස්කූල් 33 කනෝදෙහ ආෂේ අමතුල්ලා මුහම්මද් ෆාරූක් මීම් කොළුෆුෂි මීම් මතුල් මද්රසා فرتم السؤال
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكواعب أترابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. देवण सवाल إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها صدق الله العظيم. ದೆಂಕೆವಾಣಿ ತಿನ್ಸ್ತೇಕ ನೋದೆ ಹಾಯೆ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಝೀಕ್ ಸಿರಾಜ್ ನೂನ್ ಹೊಳ್ದು ಮೇನಾ ಸ್ಕೂಲ್. فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يتذكر الإنسان ما سعى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يوم يتذكر الإنسان ما سعى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها. ديوان السؤال كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم. ದೆಂಕೆವಾಣಿ ತಿನ್ಸ್ತೇಕ ನೋದೆಹಾತೆ ಫಾತುಮತ್ ನಾಜ್ಮೀನ್ ಬಿಂತ್ ಅಹ್ಮದ್ ಮೀಮ್ ಕೊಳುಫುಶಿ ಮೀಮ್ ಅತೊಳು ಮದ್ರಸ ಮಜೀನಾ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾ ಅಹ್ಮದ್ ಫಾಫ್ ನಿಲಂದು ಫಾಫತೊಳ್ ತಾಲೀಮಿ ಮರ್ಕಜ್ فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا النجوم انكدرت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا النجوم
انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا الجحيم سعرت وإذا الوحوش حشرت وإذا الوحوش حشرت وإذا الجنة وإذا النجوم انكدرت وإذا النجوم انكدرت وإذا البحار سجرت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا النفوس زوجت وإذا الوحوش حشرت وإذا النفوس زوجت. देवण सवाल لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. ದೆಂಕ್ಯವಾಣಿ ತಿನ್ಸ್ತೆ ಕನ್ನೋದೆಹ ಆಶೆ ಅಮತಲ್ಲಾ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಫಾರೂಕ್ ಮೀಮ್ ಕೊಳುಫುಶಿ ಮೀಮ್ ಮತುಲ್ ಮದುರಸ. فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فذكر إن نفعت الذكرى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها
الأشقى الذي يؤتي ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. देवण सवाल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإحن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. صدق الله العظيم. مزينة عبد الله أحمد فاف نيرندو فاف تعليمي مركز. فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم
نجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. ده السؤال. الذي خلقك فسواك فعدلك. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تحب تحبون في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين. صدق الله العظيم. ಬೆಂದೂರು ನಮಾದ ಮೆದುಕೊಂಡ ಲೋಫಹು ತೇರಗಡೆ ಸುಮ್ಮಿನೊಟ್ಟುಗ ಕಿಯವುಂ ಕುರಿಯ ಗೆಂದೇಣ ವಾಹಕ ದನ್ನವ ಶುಕ್ರಿಯಾ. ಇದಕ್ಕೆ ಬಿಡಿ أنزاز ديك ما تعطيه أنزاز فهي عربي أنزاز ما تقولي أنزاز ديك أنزاز فهي كوبا أهار من كيوبا أنزاز فاسكولي Abe kada kada